تدري وش أكبر ذنب في الشرع والدين؟ إنك تسب اللي خلقك وتذمه. وتدري وش أكبر عيب عند الميامين؟ إنك تخاولك من الناس لمه. تدري وش أكبر ذنب في الشرع والدين؟ إنك تسب اللي خلقك وتذمه. وتدري وش أكبر عيب عند الميامين؟ إنك تخاولك من الناس رمه. وتدري وش اختار التجاوز من مين؟ إنه يكون اللي على الباب عمه. والمشكلة لا سلهمت فيك بالعين، والريح تنثر في شعرها وتلمه. يضيع فكرك بين حد الحجاجين وممكن تجيب الكارثة والمطمة. وتدري وش اللي يدبل الكبد ويشين؟ بعض القصيدة اللي على غير يمه. يا بندر ابن سرور وين انت هالحين؟ وين انت يا زبن الامور المهمة؟ وين القصيدة اللي يدك الميادين ويهز شاخد فوق راسه معمة؟ الشعر والشعار صاروا عناوين، ومهبل تشري قصيدة تصمه. صارت على ما قال لعبة راعين وكل تربع على راسكم. يقول أنا الشاعر وغيري مجانين، ودك على مجمع حنوكة تخمه. الناس تذبح في العراق وفلسطين، وقصايده هي وحلو عينه وفمه. عساه ياخذ بالضحى وقولوا امين. اللي بنات الناس شغله وهمه. احد يحاول ستر عذر البعيدين، واحد يحاول بردها بنت عمه. قد قالها بندر قبل عدة سنين، يثور مع الحر ويثور دمه. والارضي لو مرت بين قوسين يزول عن عينه مزول المغمه. يا بنت شومي عنها للضعف تكفين، مالك ومال اللي قريب مجمه. والشعر اللي من رجال مسمين عليك فرض لازم انك تتمه. الدار والعادات والسلم والدين ثم عقبها وجه عليات يما وسلامتكم.